أي يجب أن لا يعاقب أي شخص أو يدان إلا بما يتفق مع عدالة معه. هذه المقولة السابقة توضح أن القوانين ألف تمهل من يخالفها، ملزمة لبعض الأفراد، ولا تردع من يخالفها، ولا تهتم بالمشاعر. طبعا أنا لما يجي قلنا أن القانون لا يهتم بالمشاعر، هل القانون بيلزم بعض الأفراد؟ قلنا لا، ده بيلزم جميع الأفراد. بيهمل أو يمهل من يخالفها؟ لا، القانون بيردع من يخالفها. يبقى الإجابة نمرة ج. السؤال الثاني، يكون الشعب أحيانا له دور قاصر على الموافقة على الدستور أو رفضه دون إمكانية مناقشة. لما أقول الشعب يا يرفض يا يوافق، يعني أنا بعمل له استفتاء باخد رأيه ده كان يرفض أو يوافق. تعد هذه العبارة أحد أساليب نشأة الدستور، وهو التعاقد، الاستفتاء الدستوري، الجمعية التأسيسية، ولا المنحة. التعاقد والمنحة دي الأساليب الغير الديمقراطية. الأساليب الديمقراطية اللي هي الاستفتاء والجمعية التأسيسية. في الجمعية التأسيسية قلنا الشعب هو اللي بيختار من ينوب عنه، وهما اللي بيضعوا القانون. الاستفتاء بتيجي الحكومة بتعمل لجنة هي اللي تعمل الدستور، وعلى الشعب انه يوافق او يرفض. يبقى ده هو ايه؟ الاستفتاء الدستوري. طيب السؤال اللي بعد كده، عدم توقيع عقوبة إلا بحكم قضائي، وأن هذا التقاضي يكون حق مكفول للجميع. تكشف هذه العبارة عن أحد أبواب الدستور، وهي نظام الحكم، ولا المقومات الأساسية بالمجتمع، ولا سيادة القانون، ولا الأحكام العامة. شفتي بقى هنا ازاي بتيجي الأسئلة في الأبواب بتاعة الدستور؟ بيديلك مقولة ويقولك هي بتنسب لأي حاجة. طيب التقاضي وعدم توقيع عقوبة إلا بالقانون، يبقى ده نظام الحكم ولا المقومات ولا سيادة القانون؟ لا طبعا سيادة القانون. شفت لنا بقى الأسئلة بتيجي ازاي؟ طيب الأسلوب اللي بعد السؤال اللي بعد كده، تسعى بعض الدول إلى تطبيق دستور يتوافق مع احتياجات الأفراد ومحققا لمطالبهم، كما يمكن إجراء تعديل عليه بسهولة. يكشف ما سبق أحد طرق الدستور من حيث هو إيه؟ جامد، مرن،